السلام عليكم. في هذا اليوم سنتكلم عن الذاكرة. هناك أنواع كثيرة من الذاكرة، لكن أبرز أنواع الذاكرة هي الذاكرة قصيرة المدى والذاكرة طويلة المدى. الذاكرة قصيرة المدى باختصار هي ذاكرة مؤقتة عبارة عن تيار كهربي داخل الدماغ، داخل منطقة تسمى الهيبوكامبس أو الحصين. يدور هذا التيار الكهربي للتأكد أن المعلومات التي نأخذها في هذا اليوم فعلا نحتاجها. تقريبا من هذا اليوم سيتم تخزين فقط 1% مما رأيناه أو شاهدنا أو سمعناه في هذا اليوم. باقي المعلومات أغلبها معلومات غير مهمة لا يحتاجها الدماغ مدى الحياة. بعد ذلك هذا التيار الكهربي، الذاكرة قصيرة المدى، ستتحول إلى ذاكرة طويلة المدى. طويلة المدى تختلف تماما عن الذاكرة قصيرة المدى، هي عبارة عن اتصالات جديدة بين الأعصاب، وهذه الاتصالات مجرد أن حدثت ستبقى معنا إلى الأبد تقريبا. الذاكرة أحيانا تضعف نتيجة لقلة التدريب، وأحيانا لظروف أخرى، فأحيانا ليس لدينا مشكلة في تخزين المعلومات، لكن لدينا قد تكون مشكلة في استدعاء المعلومات. هناك عدة أمور قد تلعب دور مهم في سلامة الذاكرة. إذا أردت ذاكرة جيدة فهناك عدة نصائح للحصول على ذاكرة جيدة والحفاظ على الذاكرة. أول هذه النصائح: قلل من تناول السكر. ارتبط استهلاك كميات زائدة من السكر بالعديد من المشكلات الصحية طبعا والأمراض طويلة الأمد، مثل التدهور المعرفي. وأشارت الدراسات أن اتباع نظام غذائي غني بالسكر يمكن أن يؤثر سلبا على وظيفة الذاكرة، ويقلل أصلا من حجم منطقة الدماغ المسؤولة عن تخزين الذكريات قصيرة المدى. هناك دراسة شملت أكثر من 4000 فرد. كشفت هذه الدراسة أن الأفراد الذين يستهلكون كميات أكبر من المشروبات السكرية مثل الصودا يميلون إلى أن يكون لديهم إجمالي حجم دماغ أصغر وذاكرة أضعف في المتوسط، مقارنة بأولئك الذين يستهلكون كميات أقل من السكر. أشارت أيضا الأبحاث إلى أن تقليل السكر لا يعزز الذاكرة فحسب، بل يعزز الصحة العامة أيضا. لقد وجدت الدراسات أن الأفراد الذين يستهلكون كميات زائدة من السكر وبشكل متكرر قد يعانون من ضعف الذاكرة وانخفاض في حجم الدماغ، مقارنة بأولئك الذين يقيدون استهلاكهم لمعدل السكر. 60% من الدماغ مكون من خلايا دهنية، أما 40% الباقية فهي خلايا عصبية. هنا العمل العصبي يحدث. لهذا السبب يحتاج الدماغ زيت السمك أو الأوميجا 3. وزيت السمك يحتوي على DHA وال EPA. هاتين المادتين يوجدان في السمك، وغالبا يكثر الأوميجا 3 في الأسماك التي تتواجد في المياه الباردة. الأوميجا 3 يلعب دورا حاسما في نمو أنسجة العين والأعصاب، بالإضافة إلى ذلك يقلل من المخاطر المرتبطة بأمراض القلب والدورة الدموية عن طريق تسييل الدم وتقليل الالتهاب وخفض مستويات الدهون. كما أن مركبات الأوميجا 3 لها دور في تعزيز الذاكرة والقدرات المعرفية، والمساعدة أيضا في نمو أدمغة الرضع، وأيضا في الحفاظ على دماغ المرأة الحامل أثناء الحمل من الضمور. تحتوي مكملات السمك وزيت السمك على مستويات عالية من أحماض الأوميجا 3. إن استهلاك هذه الكميات من المكملات تعزز الذاكرة قصيرة المدى، خصوصا عند كبار السن. وارتبط أيضا تناول الأوميجا 3 بحماية الدماغ من التلف وبحماية الجهاز العصبي عموما، وحماية الذاكرة بأنواعها جميعا. وعند إعطاء الحوامل مكملات الأوميجا 3 تنخفض المشكلات التي تعاني منها المرأة الحامل في الذاكرة والانتباه. الأوميجا 3 تعزز الذاكرة وتمنع تدهور الذاكرة المرتبط بالتقدم في العمر. الأبحاث بيّنت بأن ال DHA وال EPA مركبات الأوميجا 3 يعززان الذاكرة العاملة أو الوركينج ميموري. الوركينج ميموري هي ذاكرة موجودة في الحصين أو الهيبوكامبس. عندما نريد أن نفكر بشيء من الماضي نستحضر فكرة من الذاكرة طويلة المدى نضعها في الذاكرة العاملة، وهي ذاكرة أيضا مؤقتة في هذا المكان من الدماغ في الحصين، وثم نعدل فيها أو نضيف لها أو نغير منها ونقوم بإرجاعها معدلة إلى الذاكرة طويلة المدى. من الأمور التي تلعب دور في مشكلات الذاكرة السمنة.
والسمنة هي أزمة صحية عالمية حاليا. عندما يزيد الوزن تزداد بناءات الجسم، وبناءات الجسم عندما تزداد تنخفض الدورة الدموية إلى الدماغ، وعندما تنخفض الدورة الدموية إلى الدماغ ينخفض أداء الدماغ والجهاز العصبي، فكلما زاد الوزن كلما قلت الدورة الدموية إلى الدماغ. هذا أيضا يؤثر على الذاكرة ووظيفة الدماغ، مما يؤدي إلى أحيانا إعاقات إدراكية مختلفة. وتشير الأبحاث أن السمنة ترتبط بخلل وظيفي خصوصا في الحصين والفص الجبهوي أو ما يسمى الفرنتال لوب، وهي مناطق مهمة جدا للذاكرة بكل أنواعها. وبعض الدراسات أظهرت بأن ارتفاع مؤشر كتلة الجسم كان مرتبطا بشكل كبير بانخفاض الأداء في مهام الذاكرة. يمكن أن تؤدي السمنة إلى تغيير في الجينات المرتبطة بالذاكرة، وهذه التغيرات هي تغيرات سلبية مما يؤدي إلى تأثير ضار على وظيفة الذاكرة. وترتبط السمنة بزيادة احتمال الإصابة بمرض الزهايمر، وهو مرض تنكسي تضعف في الذاكرة والقدرات المعرفية. لقد ربطت الأبحاث بشكل مستمر بين النوم الكافي وتحسين وظيفة الذاكرة. يلعب النوم دورا حاسما في تقوية الذاكرة. يميل الأفراد أكثر إلى التفوق في تقييمات الذاكرة عندما يحصلون على راحة جيدة، في تقييم الذاكرة عندما يحصلون على راحة جيدة مقارنة بالأشخاص الذين يعانون من الحرمان من النوم. كشفت الأبحاث الحديثة أن دماغنا يظل نشطا أثناء النوم، حيث يقوم بمعالجة المعلومات التي تم جمعها على مدار اليوم. تم ربط النوم غير الكافي بعجز تعزيز الذاكرة، ويلعب دورا حاسما النوم في تطور ومرونة الدماغ خلال مراحل مختلفة من نمو الدماغ البشري. يؤثر النوم على الذاكرة والتعلم، ويتم في النوم توثيق الذاكرة. وأيضا إضافة إلى تأثر الذاكرة والتعلم في النتيجة للحرمان من النوم، أيضا يتأثر المزاج وأيضا السلوك والاستجابات المناعية والتمثيل الغذائي ومستويات الهرمونات والهضم ومختلف الوظائف الفسيولوجية الأخرى، مما بدوره يخلق دائرة أخرى تؤثر على التركيز والذاكرة. التمارين الذهنية تلعب دور مهم في الحفاظ على مسارات الذاكرة. التمارين الذهنية قد تشمل القراءة، قد تشمل الألعاب الذهنية، قد تشمل أي نشاط ذهني. والخمول يؤدي إلى ضعف الذاكرة. الخمول الذهني وانخفاض الإثارة الحسية من البيئة تضعف نشاط الدماغ وقد تؤثر سلبا على الذاكرة. ولهذا كلما أحطنا نفسنا ببيئة غنية بالمؤثرات الثقافية والمؤثرات الحسية، كلما هذا يؤدي إلى نمو وازدهار الذاكرة. أيضا هناك موضوع آخر يتعلق بالكربوهيدرات المكررة مثل الكعك والحبوب والبسكوت والأرز الأبيض والخبز الأبيض قد يضر بوظيفة الذاكرة. وزيادة تناول الكربوهيدرات المعالجة ارتبط بأمراض كالخرف والتدهور المعرفي. وجدت إحدى الدراسات التي شملت 317 طفلا كوريا يتمتعون بصحة جيدة أن أولئك الذين تناولوا المزيد من الكربوهيدرات المصنعة مثل الأرز الأبيض والمعكرونة والوجبات السريعة انخفضت لديهم القدرة الإدراكية، بما في ذلك ضعف الذاكرة قصيرة المدى والذاكرة العاملة. فيتامين دي وخصوصا دي 3 يلعب دورا حاسما في توازن فوسفات الكالسيوم، وكذلك في الحفاظ على صحة العظام وتمعدنها. بالإضافة إلى هذه الوظائف، حددت الدراسات الحديثة تأثيرات أخرى مختلفة لهذا الفيتامين، مثل دوره في جهاز المناعة والمساهمة في التطور الطبيعي ووظيفة الدماغ. بينت دراسات أن عندما ينخفض فيتامين د تقل فعالية الذاكرة ويقل أيضا معها قدراتنا على الانتباه والتركيز. بينت الدراسات بأن زيادة استهلاك الفواكه والخضروات يرتبط بانخفاض خطر الإصابة بالضعف الإدراكي والخرف. الأغذية المضادة للالتهاب تلعب دورا مهما في خفض الالتهاب الدماغي، وبالتالي تحسن من الذاكرة. وهناك أغذية مثل التوت والأطعمة الغنية بمضادات الأكسدة لها دور مهم جدا في خفض معدل الالتهاب في الدماغ. وأن تناول الفواكه والخضروات أيضا يؤدي إلى خفض معدل الالتهاب في الدماغ. ونسبة الالتهاب في الدماغ لا نستطيع أن نوصلها إلى مرحلة الصفر، لأن الالتهاب غالبا مصدره الجهاز الهضمي، ولكن نستطيع أن نخفض من نسبة الالتهاب في الدماغ عن طريق الابتعاد عن المركبات الصناعية الضارة التي توجد في الغذاء. أظهرت الفئران التي عولجت بمادة الكركمين، وهي المادة التي توجد في الكركم، بتحسن قدرات التعلم وتحسن ذاكرتها، خصوصا في اختبار يسمى اختبار مورس المائي،
وبينت دراسات أيضا بأن علاج الكائنات الحية في المختبر بالكركمين قد زاد من كثافة العمود الفقري، كما أيضا عزز من الاتصالات العصبية في قشرة الفص الأمامي والحصين، وهذا الهيبوكامبس وهو الجزء المهم للذاكرة. وعندما تناولت هذه الكائنات الكركم لفترات طويلة أدى ذلك إلى تحسين أعصاب الحصين، وأيضا تحسنت لديها المظاهر المعرفية والعصبية، خصوصا عندما وصلت إلى مرحلة متقدمة من العمر. ثبت بأن فلافونول الكاكاو له تأثير إيجابي على الأداء المعرفي، مما يشير إلى أن استهلاكه قد يحسن الوظيفة العصبية. وفي دراسة أظهرت بأن تناول فلافونول الكاكاو ويرفع من فعالية الذاكرة العاملة والذاكرة المكانية المرئية. وللفلافونول الكاكاو خصائص مضادة للأكسدة ومضادة للالتهاب، وتم تحقق بأن له قدرة على عكس التدهور المعرفي المرتبط بالعمر. واقترحت الأبحاث بوجود علاقة بين استهلاك الفلافونويد والوقاية من الخرف. أيضا ممارسة الرياضة أمر مهم جدا، لأن الرياضة تضمن كمية أكبر من الأكسجين ومن المغذيات وتنشط الدورة الدموية إلى الدماغ. أن ممارسة الرياضة تؤدي إلى تحسين الوظائف العقلية، تنشط العمليات العقلية وتوفر الأكسجين وتوفر الطاقة، وأيضا تنشيط الدورة الدموية إلى الدماغ. يقوم هذه العملية تؤدي إلى حمل الفضلات إلى خارج الدماغ، وبالتالي ترفع من الأداء العصبي في الدماغ. قد يسأل سائل: هل هناك مكملات غذائية نستطيع بها أن ننشط الذاكرة؟ نعم، هناك الجينكو بيلوبا، عشبة الجينكو بيلوبا. هناك أيضا مادة تسمى بالهبرزين A، وهي أقوى فعليا من الجينكو بيلوبا لتنشيط الذاكرة والانتباه، وأيضا لخفض الالتهاب في الدماغ. وصلنا إلى نهاية الحلقة، شكرا على المتابعة، مع السلامة.